سلام حبوباتي، جيسبر راكم كامل ملاح وبصحة وعافية. اليوم جبت لكم ان فيديو سبيسيال تاع المولد بمناسبة المولد النبوي الشريف. جبت لكم ان فيديو كيفاش تخدموا شمع في الدار كيما اللي يتباعوا برا باشكالها وانواعها. فوالا. هنايا البنات تسحقوا هاد الشمع تاع لوتيغ، وتسحقوا تاني لي مول تاع سيليكون، تسحقوا لي غوبلي تاع القهوه هادوك تاع الكرتونه هادوك صغار. الوغ يا البنات دوك نبداو لا فيديو تاعنا. تسحقوا شمع هكذا قلت لكم تاع لوتيغ اللي جاي هكذا نعرفوه كامل. فوالا هاوليك كيفاش جاي، تعرفوهم كامل هاد الشمع نورمالمون. فوالا جايين هكذا. دوك نحكمو موس ونقطعوهم هكذا بشويه باش ما نجرح. دوك يا البنات نقطعوه هكذا شمع تاعنا باش ما نجرحوش يدينا. اون بليس ما نقطعوش هذاك الخيط اللي من الداخل باسكو هذاك الخيط نسحقوه. فوالا سبيسيال تاع شمع. نحوها هكذا، ما لازمش نقطعوه باسكو حنستعمل. فوالا بعد ما نحينا كامل هادوك الخيوط نقطعوا الشمع تاعنا بهاد الطريقه، من بعد نديروه في الميكرووند. الا ما عندناش ميكرووند تقدروا ديروه او بان ماغي. فوالا تقدروا تذوبوه في بان ماغي. فوالا نخلوه يذوب في غردو. فوالا البنات هنا نسحقوا هادوما تاع شوا ولا لي كوردون كيما تحبوا. نسحقوا دي بواط تاع الياغورت هكذا ولا دي غوبلي. نتوما استعملوا لي غوبلي هادوك صغار تاع القهوه هادوك خير. انا ما عنديش لي غوبلي، استعملت هادوما لي بواط تاع الياغورت. بعد ما نثقبوا هكذا لا بواط تاعنا. فوالا يا البنات باش يدخل الخيط تاعنا داخل هكذا. ما ندخلوش دوكا، هنا نسيت دخلته نحيه. فوالا وريت لكم برك كيفاش دخلوه. ومن بعد نحو الخيط تاعنا، نحوه ندهنوا لابواط تاعنا ولا الغوبلي تاعنا بالجليسيرين باسكو ما تريحش كي تحرق ما تريحش. فوالا ندهنوا كامل لابواط تاعنا بالجليسيرين هكذا. فوالا البنات بعد ما ندهنا لابواط تاعنا ولا الغوبلي تاعنا، قلت لكم نتوما استعملوا ان غوبلي. انا ما عنديش لي غوبلي، استعملت لي بواط تاع الياغورت. فوالا بعد ما درنا الجليسيرين في لابواط تاعنا، نشدو هاد البغيون اللي يتباع بارتو، على بالي تعرفوه كامل، يتباع بارتو وين تروحوا تلقاوه. ديروا هكذا في الغوبلي تاعكم. انا حبيت ندير هذه الفكره، حبيت تجي الشمعه تاعي شويه بغيونت. الا ما حبيتوش تستعملوا هاد البغيون باسكو صامت شويه يلصق بارتو. فوالا الا ما حبيتوش تستعملوا البغيون تقدروا يا البنات تستعملوا الكولورون اللي جايين سبيسيال تاع ماشي هادوما ماشي اليمونتير باسكو اليمونتير ما يجوش شابين، يجو هكذا كامل. قلتلكم استعملوا هادوك اسمه الملون ماشي غذائي، شروهم عند اللي يبيع لا بينتور. فوالا شرو عنده هادوك ليكيد، هادوك اللي يخلطوهم في صبيغه، هادوك اللي يديروهم في الشمع.
باش باسكو هادوك اليمونتير ما يدوبوش مع هذاك الشمع، يخرجوا كي شغل مدودين. فوالا سي بور سا ما خلطتش باسكو ما عنديش اون تانت، درت لهم البغيه. فوالا ومن بعد تدخلوا الخيط تاعكم يا البنات في الكوبلي ولا في لابواط تاعكم، تربطوه من تحت باش ما يدفقش هذيك الشمعة، وديروا لها سكوتش من تحت. ومن بعد يا البنات بعد ما تذوبوا هكذا الشمع تاعكم تخلوه يبرد شويه. انا ما خليتوش يبرد باش نوري لكم، نتوما خلوه يبرد شويه باش ما فوالا باش تجيكم العمليه سهله. دفقوا في لابواط تاعكم هكذا وتسقموا، ديروا فوق ان كوردون هكذا ولا هذوك المطارق تاع الشوا، تحطوه من الفوق ولا ان ستيلو واش حبيتو، ديروه فوق لابواط تاعكم وتحطوا عليه الخيط. فوالا انا ما جاتنيش الفكره ديريكتومون، شديتو هكذا باسكو ما خليتوش يبرد شويه. نتوما خلو الشمع تاعكم يبرد شويه، انا ما خليتوش يبرد شويه. الوغ ومن بعد تحطوا عليه حاجه تورنوفيس، تحطوا عليه ان ستيلو واش عندكم وتشدوا به هذاك الخيط، تشدوا به هذاك الخيط. نو ماشي هكذا، دوك نوريلكم. فوالا بهذه الطريقه شدوا به الخيط تاعكم ومن بعد ديروا الشمعة تاعكم في الكونجيلاتور باش تبرد لكم ديريكتومون. فوالا تحطوها في الكونجيلاتور باش تبرد لكم ديريكتومون. فوالا فوالا يا البنات دوكا كيفاش نديرو في ليمول تاع السيليكون تاعنا. نحطو الخيط تاعنا هكذا، نقسموه على زوج هذاك الخيط، من بعد نحطو عليه شويه تاع ليكيد تاع الشمعة هذا، نخلوه يبرد باش يشد هذاك الخيط. فوالا نخلوه يبرد شويه، من بعد نحطو عليه كيما قلت لكم ديجا اعواد الشواء هذوما باش نشد بهم هذاك الخيط ولا ستيلو واش عندكم، حطوه هكذا يشد لكم الخيط. نتوما شدوه بسكوتش. فوالا حطوه هكذا، من بعد تبداو تعمروا لو مول تاع السيليكون تاعكم. تعمروه مليح نعمرو ليمول تاعنا هكذا. انا عندي هاد ليمول وانتوما استعملوا ليمول اللي حبيتو. فوالا بعد ما عمرنا ليمول تاعنا، الا حبيتو يا البنات تستعملوا هكذا دي هادوما، الا حبيتو تستعملوا لاغوم تاع لا فريز، لاغوم تاع. فوالا يا البنات بعد ما درنا الشمع تاعنا في الكونجيلاتور وبعد ما جمدوا مليح نحيناهم، نقطعوا لهم هذاك الزايد تاع الخيط اللي كانوا فيهم، نقطعوا لي بواط تاعنا تاع الياغورت ولا الكوبل، نقطعوهم شويه بالمقص ونحوهم هكذا يجي الشكل تاعهم. بعد ما نحوهم من لي بواط تاعهم ولا لي كوبلي، نقطعوهم غير بالعقل باش نحوهم باش ما نخبشوهمش. نقطعوا هادوك لي كوبلي من تحت ونبداو نحيو فيهم بشويه، ومن بعد بعد ما نحيوهم نبداو نحيو لهم هذاك زياده كامل اللي يجي من الفوق باش يجونا شابين. فوالا نحوه كامل هكذا، ومن بعد نقطعوا هذاك الزياده تاع الخيط نقطعوه. فوالا نحو كامل
هذاك الزياده تاع الشمع. ومن بعد نقطعوا الخيط تاعنا، نقطعوه. اللي حبت يا البنات تزيد دير لهم البغيون ولا تزيد دير لهم، اللي حبت دير لهم الكولورون هادوك اللي يديروهم في لا بينتور، ماشي هادوك اليمونتير، باسكو الاليمونتير يجينا. دوك يا البنات تشوفوا الطريقه اللي نستعملها. هذيك درت لها البغيون كي كانت في لابواط، البغيون درت لها الجليسيرين والبغيون باش تلصق في هذيك لابواط، ومن بعد كي ندفقوا عليها الشمعه تلصق في هذيك الشمعه. وعندي اون اوتر استوس، يكون عندنا شمع دايب والبغيون هكذا ديروه في ورقه، وتحكموا الشمعه تاعكم ديروها شويه في الشمعه دايبه، ومن بعد تجوزوها في البغيون تاعكم. الا حبيتوا تستعملوا هذه الطريقه قلت لكم استعملوا لا ديكو اللي حبيتوا، لودر اللي حبيتوا. انا استعملت لا فاني، نتوما تقدروا تستعملوا لا فريز، تقدروا تستعملوا تاني لو زيست، تقدروا تستعملوا زيست دو سيترون، زيست دورانج، جادور سورتو الماندارين ولا تشينا. تستعملوا هذاك لو زيست تحطوه داخل كي تتحرق هذيك الشمعه، تمدلنا واحد الريحه بزاف شابه. وثاني يا البنات تقدروا ديروا داخل العنبر، تشدوا شويه العنبر تدرسوه ومن بعد تخلطوه في هذيك الشمعه، كي تتحرق تبدا تريح، تمدلنا ريحه بزاف شابه. هاملك كيفاش ديروا لهم. الا حبيتوا ديروا تستعملوا هذه الطريقه فوالا. نبدا شويه في الدوغي، دوكا نديروا الارجنتي. نمشيو هكذا بيدينا. انا نحبهم سامبل، هادو ما اللي فيهم البغيون. اللي حبيتوا ديروهم لولادكم، الدراري صغار هكذا باش يدوهم للمدرسه ولا باش فوالا باش يفرحوا. هادو ما نجوز، هادو ما صغار نجوزهم برك هكذا اسك، فوالا سك ناشفين، ما درت لهم والو، نجوزهم برك هكذا. بصح هاد البغيون صامت شويه، قلت لكم يسيح ويلصق، يلصق بارتو. الوغ سي ميو نتوما استعملوه كيما استعملت هذيك الشمعه الكبيره، استعملوه في لابواط اللي يديروا فيها ولا في الكوبلي اللي يديروا فيها الشمع تاعكم. استعملوا فيه شويه زيت اللي عندكم. انا استعملت الجليسيرين باسكو ما تريحش كي تحرق، نتوما استعملوا الزيت اللي تحبوا اللي عندكم. من بعد ديروا البغيون تاعكم كامل في الكوبلي تاعكم وتحطوا الشمع. انا استعملت هذه الطريقه باسكو ما درتش في ليمول تاع السيليكون. هادو ما صغار نجوزهم برك هكذا باش يجوا شابين كي نحطهم هكذا. نتوما استعملوا الالوان اللي هاملك يا البنات. الشمع تاعنا بعد ما كملناهم خرجوا لنا شابين بالبزاف. ما على باليش نتوما الا كيما انا نموت على شمع، من هادو اللي خدمت بيهم، هاد الشمع تاع لو تيغر نحبهم، نحب كامل انواع الشموع، نحبهم جادور. هاملك يا البنات كيفاش يدوش، شوفوا شحال شابين كي شعلتهم، فوالا شوفوا شحال شابين. دوك نخليكم يا البنات مع اضواء هاد الشموع، نقول لكم سلام.